السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مرة تانية في قناة ماما لايف ستايل. صباح الفل وصباح التفاؤل. النهاردة هحكي لكم كده عن تجربة شخصية أنا بعملها كل يوم، بتفرق جدا معايا، وبجد بحس إني بستعيد النشاط بتاعي في نص اليوم كده، وبقدر أكمل وأعمل حاجات كتيرة في النص اليوم التاني من غير ما أحس إني تعبانة. هنتكلم النهاردة عن إزاي نعمل ريستارت لنفسنا، إننا نعيد تشغيل نفسنا تاني في نص اليوم بأربع خطوات بجد هترجع لك الطاقة بتاعتك وروقانك وتركيزك خلال النص التاني من اليوم. احنا اساسا بنبقى صاحيين الاول كده في بداية اليوم، عندنا نشاط وعندنا طاقة اننا نبدأ اليوم بتاعنا كده، ويعني نخلص الحاجات اللي ورانا ونكتب بالفعل قائمة مهام ونبدأ في الشغل بتاعنا في لحظة كده في نص اليوم، بعد ما خلاص بقى عملتي شغل البيت بتاعك، او لو انت بتشتغلي بره رجعتي من شغلك وعملتي الغدا وخلاص اتغديتوا، تحسي انك خلاص طاقتك كلها خلصت، لا بقى عندك طاقة ولا مزاج حلو ولا تركيز، وعايزة حقيقي تقفلي كده علشان تقدري تفتحي تاني وتعيدي تشغيل نفسك تاني بنشاط. زي زرار كده ريستارت في جهاز الكمبيوتر او الموبايل، اعادة التشغيل، انك هتضغطي على زرار كده، تقفلي كل حاجة وتهدي كل حاجة وتسكني كل حاجة، وبعد كده ترجعي تشغلي كل حاجة تدريجيا، بس بنشاط بقى. بتحسي ان الجهاز بتاعك بقى ريفرش كده، بقى بيشتغل اسرع، وتحسي ان الموبايل كده بقى البرامج بتاعته بتفتح اسرع من الاول، وبقى عنده نشاط كده، زي ما انت برضو هيبقى عندك نشاط لو عملتي ده، لو عملتي ريستارت لنفسك ودخلتي في مود كده انك بتفصلي وبتعيدي تشغيل نفسك تاني. بس هتعيدي تشغيل نفسك بقى بطاقة أعلى، بتركيز أعلى، وبمود حلو كده تقدري تكملي اليوم بتاعك وانتي مزاجك رايق. عن تجربة أنا هتكلم عن 4 خطوات أنا بعملهم فعليا كل يوم. بختار من الحاجات اللي أنا هقولك عليها النهاردة حاجات كده على حسب الوقت بتاعي المتاح، وأقدر أفصل شوية حتى لو ربع ساعة، علشان بعد كده أقدر أكمل اليوم بتاعي بنشاط. عمرك ما هتقدري تكملي اليوم بتاعك لو انت بتصحي بدري، ودايما احنا بنقول المفروض نصحى بدري، فلو انت بتصحي بدري وبتعملي حاجات كتيرة وبتدخلي بقى على الغدا وبتعملي الغدا، هتحسي بعدها انك تعبانة جدا، خصوصا زي ما انا قلت كده الناس اللي بتصحى بدري. ففي نص اليوم لازم تفصلي كده وتقعي شوية كده وترتاحي علشان تقدري تقومي تاني بنشاط وتركيز عالي، وتقدري تكملي يومك بروقان، وتقدري تعملي حاجات تانية عادي في نص اليوم، وبرضو تنامي بدري وتستريحي. هنتكلم عن ال4 خطوات دول بالتفصيل، بس قبل ما ابدا عايزه اقولك على حاجه مهمه جدا. المشكله انك لو وصلتي للحظه دي، لحظه الهبوط كده، وانك عايزه تفصلي وتجاهلتيها وكملتي باقي اليوم عادي، هتحسي انك تعبانه جدا، مش قادره تعملي اي حاجه، هتحسي انك متوتره ومضغوطه، اي حاجه بتعصبك وبتنرفزك طول الوقت، بتزعقي وبتعملي مشاكل، وحاسه انك ماشيه في اليوم كده تعبانه جدا، مش هتقدري تكملي باقي المهام بتاعتك. حتى لو انت مثلا عملتي دوره غسيل الصبح ومحتاجه تنشريها دلوقتي، مش هتقدري، هتاجلي ده. لو انت نشرتي الصبح مثلا وعايزه تلمي الهدوم اللي على المنشر وتطبقيها، مش هتقدري برضو تعملي ده. حتى لو انت لميتيها من على المنشر، هتأجلي تطبيقها وتحطيها على كرسي مركونة، فده هيخليكي مضطرة انك تركني الحاجات بقى وتأجلي المهام اللي عندك. مثلا بعد الغدا مش هتقدري تغسلي الأطباق، وممكن تأجليها لتاني يوم وتسيبي المطبخ مكركب. فعدم الراحة دي وعدم الفصلان كده في نص اليوم، وانك مش قادرة تعملي او مش فاضية حتى تعملي الريستارت ده، هيخليكي باقي اليوم تعبانة ومرهقة جدا، ومش هتقدري تكملي وهتأجلي كل حاجة بتعمليها. لكن لو عملتي بس يعني فاصل كده لمدة نص ساعة بس، ولو مش قادرة حتى ربع ساعة، هيفرق معاكي جدا وهيفرق في الطاقة بتاعتك، وصدقيني هتقدري تكملي
اليوم بتاعك وتعملي حتى لو مهمة او مهمتين بس، الحاجات الضرورية. لكن لو ما استسلمتيش للحظة دي وما فصلتيش، خلاص اليوم بالنسبة لك كده ضاع، ومش هتقدري تعملي اي حاجة خلال باقي اليوم. تعالي نبدأ فورا مع الأربع خطوات. أول حاجة لازم تعمليها، اطفي كل حاجة، زي زرار كده ريستارت، إنه بيبدأ بإنه يطفي كل حاجة. كل حاجة بتتقفل كده لمدة ثواني، وبعد كده هتبدأي تفتحي تدريجيا. احنا خلينا بقى في نقطة اللي احنا بنطفي كل حاجة، بنقفل كل حاجة. بتعملي كده قفلة زي ما بنقول، بتسيبي الموبايل، بتغمضي عينيكي لمدة دقايق كده وبتفصلي، بتقفلي كل حاجة حواليكي، تقفلي التلفزيون، الموبايل، اي صوت حاجة بتقفليها. بتتفقي مع اولادك لو هم كبار شوية، انا هفصل بس ربع ساعة. بتقولي لهم كده لو اولادك صغيرين، لو نايمين في الفترة دي يبقى تمام، لو مش نايمين اشغليهم في اي حاجة، في اي العاب او اي حاجة، وافصلي كده وغمضي عينك لمدة 5 دقايق. من 5 دقايق لنص ساعة، وقت متاح ليكي، ممكن يبقى 5 دقايق، 10 دقايق، ربع ساعة، على حسب الوقت المتاح ليكي. غمضي عينك وافصلي تماما. لو قدرتي تنامي لمدة نص ساعة يبقى كويس جدا، او ربع ساعة، او تغمضي عينك بس وخلاص، وتركني ظهرك كده وتستريحي وتفصلي عن اي حاجة. كمان حاولي تعملي بقى تمارين تنفس كده، تتنفسي بعمق كده وبهدوء، علشان ترجعي النشاط بتاعك تاني. القفلة دي بتخلي الجسم كده يوقف كل الأجهزة بتاعته، ويوقف أي تفكير، ويوقف أي يعني أفكار بقى بتسبب التوتر والقلق. تحس إنك وقفتي جري، يعني أنت بتجري من أول اليوم وخلاص كده وقفتي كل حاجة واستريحتي، ورجعي ظهرك لورا كده وارتاحي شوية كده. أنت دخلتي في وضع الراحة، وتدخلي جسمك كده في وضع الراحة. الخطوة رقم 2، اعملي حاجة تلمسك، اعملي حاجة خاصة بالحواس. اول حاجة لازم تعمليها انك تاخدي شاور بعد بقى ما انتي استريحتي وفصلتي كده ربع ساعة، نص ساعة راحة. قومي بقى خدي شاور سريع كده، غيري هدومك والبسي حاجة مريحة ونظيفة انتي بتحبيها. او لو انت في الوقت ده مش هتقدري تاخدي شاور، ممكن تتوضي وتصلي. لو انت لسه ما صليتيش الظهر، او العصر اذن وانت لسه ما صليتيش، قومي اتوضي وصلي العصر. هتعملي ريفرش لجسمك، وتحسي انك استعدتي الطاقة بتاعتك والحيوية بتاعت جسمك. تاني حاجة بقى أنا بعملها، بقوم بقى أعمل القهوة بتاعتي كده بمزاج. أنا بحب أصلا تفاصيل القهوة بتاعتي، وإني أعملها كده بالطعم المميز اللي أنا بحبه. تقومي تعملي بقى المشروب بتاعك اللي انت بتحبيه، مش لازم قهوة، ممكن شاي، ممكن أي حاجة دافية، أو ممكن أي حاجة مثلا زي عصير فريش انت عاملاه في البيت مثلا، او تاكلي سناك كده انت بتحبيه، سواء بقى فاكهة، حاجة انت بتحبيها، الشوكولاتة بتاعتك اللي انت بتحبيها. المهم تعملي حاجة خاصة بالحواس، زي ما احنا جددنا نشاط جسمنا وخدنا شاور، او مثلا اتوضيتي وغيرتي هدومك، لازم برضو تعملي حاجة لها طعم كده مميز انت بتحبيه. ده على فكرة بيجدد نشاط جسمك، سواء بقى الإحساس بالملمس، أو الإحساس بالطعم، أو الإحساس بحاجة أنت بتشوفيها وبتحبيها، أو بتسمعيها وبتحبيها. إحنا كده بنجدد النشاط بتاع الجسم بتاعك ككل، من كل الحواس الخمسة. يبقى تشربي القهوة بتاعتك أو أي مشروب أنت بتحبيه، وتعملي ده بمزاج كده علشان تفصلي وتعملي ريستارت، إعادة تشغيل للحماس بتاعك، علشان ترجعي بعد كده في الفترة التانية وانت متحمسة وقادرة تعملي حاجات كتيرة في اليوم بتاعك، او في باقي اليوم بتاعك. بعد كده علشان تنشطي بقى حاسة الشم عندك، ممكن بقى تستخدمي زيت عطري انت بتحبي الريحة بتاعته، وتستخدمي قطنة كده وتحطيه عند معصم الايد بتاعتك.
هيفرق جدًا معاكِ وهتحسّي بالانتعاش وأنتِ بتشمّي حاجة أنتِ بتحبيها وبتنشّطِك. أي زيوت بقى طبيعية زي زيت اللافندر أو زيت الفانيلا أو زيت مثلًا الياسمين أو الفُل أيًا كان، حاجة كده أنتِ بتحبيها والأفضل تكون طبيعية اللي هي الزيوت العطرية. بعد كده ممكن كمان نقعد في مكان بقى إحنا بنحبه وبنستمتع بيه بالقعدة فيه، عشان تبُصّي على منظر برضه يريّحِك نفسيًا وتبقي أنتِ كده عملتِ برضه refresh لحاسة البصر عندِك إنِّك شايفة حاجات بتحبيها. تقعدي مثلًا في بلكونة تبُصّي من الشباك بتاعِك، تقعدي في الكرسي اللي أنتِ بتحبيه في غرفة الliving أو غرفة مثلًا النوم بتاعتِك، يعني مكان أنتِ بتحبيه وبتستمتعي بيه. الرُكن الخاص بيكِ مثلًا في غرفة المعيشة أو في غرفة النوم أيًا كان، المهم المكان اللي أنتِ بتحبيه وبتستمتعي بيه، اقعدي فيه كده وأنتِ بتشربي المشروب بتاعِك سواء بقى القهوة أو الشاي. خلاص كده إحنا في النقطة دي اللي هي رقم 2 عملنا تنشيط كده للحواس ال5 بتاعتنا. نيجي بقى لرقم 3 إننا نعمل حاجة بتفرّحنا، إننا مثلًا نشوف فيديو مضحك بالنسبة لنا أو خفيف كده بنحب نتفرّج عليه، أو نتكلّم مع حد بنحبه، نقعد كده كعيلة مع بعض مع أولادِك، مع ابنِك أو بنتِك وتقعدوا تتكلّموا مع بعض عن حاجة مُفرحة بالنسبة لِك. بلاش تتكلّموا بقى عن حاجة بتوتر الموضوع أكتر أو بتضايقك أكتر. لأ، اتكلموا عن ذكريات معينة أو عن حاجات أنتم بتحبوها سوا، أو ابعتي رسالة مثلًا لحد بتحبيه والدِك أو والدتِك أو صديقة ليكِ، ابعتي لها رسالة خفيفة لذيذة كده وهي ترد عليكِ وتستمتعوا كده بالكلام مع بعض أو بالرسايل مع بعض. أو لو ما فيش أي حاجة من اللي أنا قُلتها في رقم 3 دي متاح، ممكن بس تقعدي مع نفسِك وتفتكري 3 حاجات أنتِ فرحانة وسعيدة إنِّك عملتيهم في النُص الأول من اليوم، أنجزتِ كذا وكذا وكذا وتحسّي إنِّك فخورة بنفسِك كده إنِّك خلّصتِ دول. أو ممكن تقعدي برضه تفتكري 3 حاجات أنتِ بتشكري ربنا عليهم إنهم حصلوا النهارده في يومِك، وسعيدة جدًا إن ربنا ادّاكِ المنح دي النهارده بالذات. كل الحاجات دي بتفرحِك وبتسعدِك وتحسي بطاقة إيجابية كده إنِّك أنجزتِ حاجات في النُص الأولاني من اليوم، وفي حاجات بتفرحِك فيه، فبالتالي قادرة تكمّلي النُص التاني بنشاط وتستعيدي كده الحاجات اللي أنتِ عملتيها علشان تتنشّطي وتعملي حاجات أكتر في نُص اليوم التاني. الخطوة رقم 4 الرجوع بقى، مش إحنا بنعمل restart إننا بنقفل الموبايل ونرجع نفتحه تاني أو نشغّله تاني. إحنا هنرجع نشغّل جسمنا تاني بعد ما وقّفنا وفصلنا في ال3 خطوات اللي فاتوا، هنرجع نشغّل جسمنا تاني. هنعمل إيه بقى؟ عايزين نرجع للشغل بس بهدوء من غير بقى ما نضغط نفسنا ونقوم بقى نشتغل على طول أو نعمل الشغل بتاعنا فجأة كده من غير ما نعمل ده بهدوء كده وببساطة. هنعمل إيه بقى؟ أول حاجة ممكن تعمليها تقعدي مع نفسِك كده تعدّلي في قائمة المهام اللي أنتِ كنتِ عاملاها الصبح كده، وتعدّلي فيها وتستخدمي ألوان وstickers كده تهنّي نفسِك إنِّك أنجزتِ الحاجات دي، وتستعدي بقى للحاجتين أو الحاجة اللي لسه هتعمليها في النُص التاني من اليوم. وممكن تقعدي تكتبي قائمة مهام خاصة بالنُص التاني علشان تشجّعي نفسِك كده، واستخدمي ألوان كده وكلمات تشجيعية علشان تبدئي بنشاط. أو ممكن تعملي حاجة أنتِ يعني تدخلي في الشغل على طول، بس تعملي الشغل ده وأنتِ مستمتعة، وأنتِ بتسمعي حاجة بتحبيها. يعني ممكن تقومي تنشري الهدوم بتاعتِك أو تطبّقي الهدوم أو تغسلي الأطباق، بس وأنتِ بتسمعي مثلًا كتاب صوتي أو فيديو معيّن مش محتاج إنِّك تشوفيه، ممكن تسمعيه وأنتِ بتشتغلي. هيفرق جدًا معاكِ وتحسّي إنِّك بتعملي حاجة بتحبيها مع الشغل، وبتفصلي برضه على فكرة وأنتِ بتعملي الموضوع ده، وخصوصًا وأنتِ بتسمعي حاجة بتحبيها فعلًا. المهم إنِّك تبدئي شغل بس بحاجة بسيطة تدريجيًا لحد ما تدخلي كده في مود الشغل تاني، بس تبقي رجعتِ كده بروقان بعد ما خلاص فصلتِ وارتحتِ شوية.
فكرة إعادة التشغيل أو ريستارت ده مش رفاهية ولا حاجة زيادة، لكن هي مهارة كل ما بتتعلمي تعمليها أسرع وفي نفس الوقت تبقى ممتعة ليكي أكتر، كل ما حياتك تظبط أكتر وتبقى يعني بالنسبة لك اليوم بتاعك كده ممتع، تقدري تعملي فاصل وتعيدي تشغيل نفسك بسهولة جدا من غير ما تاخدي وقت. على فكرة مش لازم تاخدي وقت طويل، ممكن كل ده يتعمل في ربع ساعة أو نص ساعة على حسب الوقت المتاح ليكي. انتي بس تختاري من الحاجات اللي احنا قلناها على حسب وقتك، انتي مش لازم تعملي طبعا كل الحاجات دي، اختاري بس كده نماذج، حاجة من هنا ومن هنا ومن هنا، تبقي انتي كده ارتحتي خلاص وفصلتي. يعني تغمضي عينك كده وترتاحي وتفصلي، وبعد كده يعني ممكن بس لمدة 10 دقايق، بعد كده تقومي تتوضي وتصلي وتشربي القهوة بتاعتك بعدها، وتبقي انتي كده فصلتي. الوقت ده مش هياخد منك ربع ساعة، تلت ساعة بس، يبقى انت كده فصلتي وتقدري تكملي اليوم بتاعك بنشاط. يعني اختاري الحاجات المناسبة للوقت بتاعك والوقت المتاح علشان تقدري تكملي يومك بنشاط. اكتبي ليا بقى في التعليقات انت بتفصلي ازاي، بتعملي ازاي ريستارت في نص اليوم علشان تقدري تكملي باقي اليوم بتاعك بنشاط، لو انت فعلا بتعملي حاجة من الحاجات اللي احنا قلناها او حاجة مختلفة. انا مستنية اقرأ التعليقات بتاعتكم. وصباح الفل، صباح التفاؤل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.